تحياتي لكل اخواتي الاهلاويه في كل مكان. يا رب تكونوا بصحه وبسعاده وفي امان. معادنا النهارده مع فيديو جديد. فيديو انا عن نفسي لما كنت بسمعه كنت بقول ازاي يغير رايه؟ كل ده عشان الفلوس ولا عشان مرتضى اشتراه زي ما اشترى الصحفيين؟ هنشوف واحد كلنا كنا بنحترمه، فاروق جعفر. انا كنت بحترمه، كل الاهلاويه كانوا بيحترموه، حتى لما كان بينتقد النادي الاهلي باحترام وبادب كنا بنتقبل وجهه نظره. نشوف كان بيقول ايه على مرتضى منصور، ومرتضى منصور كان بيقول ايه عليه. ودلوقتي بيهلل ويطبل ويرقص لمرتضى منصور، والمصيبه يقول لك انا ما كنتش بطبل ولا برقص لمرتضى منصور وبيقول كلمه الحق. راح رد عليه مين بقى؟ عفيفي. عفيفي هو كمان كان هنشوف كان بيقول ايه على مرتضى وبقى بيقول ايه. انا هنزل لكم فيديو كامل عن عفيفي، ولكن دي جزء صغير ونبذة صغيرة في فتح الصندوق الاسود للعصابة دي كلها. نسمع. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو ما اشتركتش في القناة، وتفعل زر الجرس، وتعمل شير للفيديو على الفيس عشان يوصل لكل اصحابك الاهلاويه. بشكركم شكرا جزيلا، استمتعوا بالفيديو والسلام عليكم. حدوته كبيره في تاريخ نادي الزمالك، حدوته كبيره اسمها مرتضى منصور. والله. هتفضل على مر العصور بجد. محسن مش محضر والله يا باشا. راغب، لا عشت دي عمرك حقيقة. ده، خلي ده لا، عشت عمرك. طبعا طبعا طبعا. مم. يعني انا سيبك بقى من يعني انت اتكلمت في نقطه مهمه. اتكلم على مرتضى منصور الانسان. الانسان يعني هو دايما سباق في حاجات محدش شايفها، وهي ما بيحس ان حد مظلوم او حد محتاج او حد قادر. يا راجل انا موجود، ودي شهاده يعني للتاريخ. ما فيش لعيب احتاج حاجه من النادي. احنا عندنا اللعيبه كل اللي خدموا نادي الزمالك، كل اللي لبسوا تيشيرتات نادي الزمالك في جميع الالعاب، مش في الكوره، في جميع الالعاب. دي تحيه مني للمستشار مرتضى، ان ما فيش واحد من ولاد النادي او من رموز النادي او من اللي لعبوا في النادي او اللي خدموا في النادي ومش بياخد حق من النادي. النادي بيديله حقه. افضل رئيس نادي في عهدي من سنه 63 لغايه وقتنا هذا هو مرتضى منصور. اللي يزعل بقى، انا ما بطبلش، انا ما باخدش من مرتضى منصور حاجه ولا باخد من النادي حاجه ولا اي حاجه. انا راجل بحب النادي والنادي ده عملني، فانا واجب عليا ان انا ابقى متواجد في اي حاجه في النادي، واي حد بيطلب مني حاجه من النادي انا راجل كل يوم بروح له معايا عيب ان انا اقول كده. يا ابو بقى القويه بالقناه. نادي الزمالك بقى ليه وجهه نظر بالقناه. نادي الزمالك بقى ليه شخصيه قويه بالقناه. انا بتكلم بقى ايه الكلام العملي اللي انا عشته طول عمري. اعلام الزمالك قوي او بقى قوي دلوقتي. يعني انت بقى لك 3 اشهر انت بتعرف بقى ليك شخصيه. بقى دلوقتي اما حد بيجي يتكلم معاك بيبقى عامل حساب اللي انت هترد عليه. الاول ما كانش فيه منبر تقدر تتكلم منه. ان انا اقول لفاروق جعفر مالكش دعوه يا فاروق بنادي الزمالك، من فضلك مالكش دعوه بنادي الزمالك، من فضلك مالكش دعوه بنادي الزمالك. لاخر مره بحذرك، انت راجل كنت واخد 3 سنين سجن وانا وقفت معاك. ما يبقاش المقابل يا فاروق انك انت لا عاجبك محمد حلمي يقول لك ايه اصل الزمالك غلب عشان الاتحاد ضعيف. لا، الاتحاد مش ضعيف، الاتحاد فريق قوي وعنده مدرب محترم وعنده مشرف على الكوره محترم الاخ وليد صلاح، وعنده مختار. لا، عنده فريق قوي. والاتحاد امبارح الضعيف ده ضاع منه 5 6 جوان، واخد بالك؟ فمن فضلك يا اخ فاروق بحذرك تحذير اخير، مالكش دعوه بنادي الزمالك. انت اول مره هربت، المره دي مش هتلحق تهرب. وانا عارف انك رحت الداخليه ليه، يعني انت راجل خايف من المستقبل، تبقى مع الظباط وسط الظباط العساكر لو حصل حاجه في المستقبل. وبقول لكل بني ادم، الاخ بقى فاروق جعفر، فاروق انا اللي مطلعك من السجن ومش عايز اكشف ورقه عشان الناس ما تقدرش. وانا اللي جبت زوجتك الفاضله الست جيهان عندي في المكتب وانت قاعد، قالت لي زور يا استاذ مرتضى واكرهني ان انا اكتب بالاكراه، وانا رحت معاك المحكمه، وانا اللي منعتها من دخول النادي بسببك. لكن يفترضك اتشالت من على الجنينه لانك انت كان عندك حكم انك انت اكرهت مراتك انها تنقل لك ملكيه الحاجات بتاعتها، مش كده؟ وانت عارفين شاد ضدك يا فاروق؟ سيف ابنك، معرفش بنته اسمها ايه وبنتك، تخيل.
روح ادفع فلوس العربيه بتاع احمد ايوب بتاع تاجر العربيات عشان كل يوم يجي يطلبوا مني انا. خدت عربيه من الراجل مش عايز تدفع فلوسها. فاروق بلاش انا بطل غبا. بطل غبا. هو حد كان عارف في الظروف اللي احنا فيها دي مش كنت ممكن تيجي مدير فني عشان تكلمنا في التيك توك والتوك توك؟ الثقافه الجماهيريه والثقافه الكرويه وحور ودور ولف ودور. ما اعرفش الكلام ده ما بتعملوش في الفرقه اللي بتشتغل فيها ليه؟ بلاش انا فاكر العلقه اللي الاعضاء كانوها لك على الباب هنا اعضاء النادي لما قلت ادبك على مرتضى منصور. انت يا ابني دايما بص تحت رجليك، بص لقدام. بتقول انا لو من ميدو ورئيس النادي اجتمع باللعيبه من غير الجهاز لو عندي كرامه امشي. اهو مشي. ايه رايك؟ النادي هيجتمع باللعيبه من غير الجهاز الفني، فانا قلت لو يعني يجتمع باللعيبه ده شيء مشروع، لكن في وجود الجهاز الفني، لو مش موجود الجهاز الفني مع اللعيبه يبقى الجهاز الفني هنا ملوش صفه. والجهاز الفني معنى ان هو يخرج، يعني اللعيبه هتشتكي رئيس النادي، او لو واحد عنده اي مشكله مع الجهاز الفني او ما بيلعبش او بتاع، ودي اللي تعمل مشاكل كبيره. فكان ليا وجهه نظر لو ده هيحصل يبقى على طول حازم وميدو يمشوا. كل اللي يهمني نادي الزمالك. ما ينفعش نقول ان حماده امام كابتن مصر وكابتن الدنيا كلها واللي خلانا زملكاويه. انا ما كنتش اعرف نادي الزمالك فين. اللي خلانا زملكاويه ان حد يقول ان دفع له 300,000 جنيه. يعني ده واحد مات، مش جايب مثلا محمد منير ولا حمائي ولا عمرو دياب عشان هتدفع 300,000. يعني ده متوفي، يعني واحد توفى يعني. واللي بيعمل كده ما بيقولش. يعني لو عايز يقول بقى ان انا شهم، لا ما تقولش بقى يا عم. الناس تقول عليك ان انت شهم وجدع وابن بلد، ما تعمل كده وما تتكلمش. لكن تقول كده وتقول لابنه ما ينفعش. تاني حاجة، ما ينفعش ان انت تقول على واحد لعب في اكبر اندية في العالم وسابنا عشان خاطر عيون نادي الزمالك، ساب نادي الاسماعيلي وكان ماشي مع نادي الاسماعيلي كويس ولسه صغير عنده 31 سنة ولا 32 سنة، ونقول عنده شذوذ وعنده مش عارف ايه وبطنه ايه كلام عمري في حياتي، عمري في حياتي ما سمعته حد بيقوله، حتى في هزار ما حدش بيقوله. يتقال على واحد في بداية عمره كمدرب لميدو. الكلام ده ما حدش يقبله، واللي يقبله اي حد زملكاوي يقبله يبقى منافق. نادي الزمالك النهارده اصبح واحد بيدير النادي، بيقطع في رموزه. حماده امام اللي خلانا زملكاويه، حماده امام اللي خلانا ما كنتش اعرف يعني، ما كنتش اعرف نادي الزمالك فين. حماده امام النهارده بطلع بقول في التلفزيون انا عملت الجنازه بتاعت حماده امام ب 300,000 جنيه. حماده امام يا جماعه ده كلام يتقال. محمود طاهر ممكن يقول كده، كابتن صالح سليم الله يرحمه ممكن يقول كده، ممكن الناس دي تقول كده. يعني انا مستغرب بالكلام ده. وبعدين الراجل قاعد يجرح في كل الناس، ما حدش بيقول له عيب. ما حدش بيقول له عيب، الناس دي خدمت النادي. يعني ما حدش بيقول له عيب. ده امام يتمنع من دخول النادي. واحد يقول على مدرب ساب نادي الاسماعيلي وعشان بيحب النادي، وواحد ابن النادي ولعب في اكبر انديه في العالم، يقول عليه الالفاظ اللي بتتقال دي. يا جماعه حاجه مش معقول. والبلد سايباه، يعني البلد سايباه ما حدش بيحاسبه. يعني البلد سايباه بيعمل اللي هو عايزه، وحد بيحاسبه، محدش بيقول له عيب. يعني ما حدش بيقول له عيب. جعفر ليه رسايله لمرتضى منصور وهو هربان. اول رساله: يبقى مين اللي حميك في البلد يا فاروق؟ انا. حميك من مراتك، حميك من شيطانك. ولد ما تسمعش صوتك تاني. احنا بيبقى عندنا القناعه ان احنا لازم احنا في ظهره. ما هو كان المشكله اللي قبل كده واللي كان مخليها نادي الزمالك كله مشاكل ونادي الزمالك مفكك، ان ما كانتش الناس في ظهر رئيس النادي اللي هو عمل تاريخ دايما. زي ما انا بقول، مرتضى عمل افضل ما انجبه كرسي نادي الزمالك، كرسي رئيس نادي الزمالك هو مرتضى منصور بالورقه والقلم. واللي حد يكلمني يكلمني. محاولة ومحاولات مستمرة
من التطاول على رموز نادي الزمالك ولاعيبه عرقت وتعبت داخل نادي الزمالك من قبل رئيس نادي الزمالك، لانه لا يقبل النقد، لا يقبل الاختلاف. لو انت مش معاه تبقى عدوه، لو انت مش معاه تبقى ضده. معقوله اجيب كاميرا تصور الناس اللي مع احمد سليمان يتوقف وما يخشش النادي؟ مش عارف، بيقولوا لي واحد من السباحه وواحد ما اعرفش ايه وواحد صحفي والناس مرعوبه. ليه ان شاء الله؟ في ايه؟ في ايه؟ هو في ايه يا جماعه؟ وموظفه في الجيم اتمنعت عشان اتصورت مع بنت احمد سليمان، ايقاف عن العمل واحالتها لمعرفش في ايه؟ في ايه؟ في ايه يا جدعان؟ في ايه؟ شفت المستشار خلصنا بقى من فيلم احمد سليمان، خلصنا من فيلم قله الادب بتاع كل يوم. انتوا مش عايزين نشتغل؟ انتوا عايزين ايه بالظبط؟ احنا عايزين الزمالك احسن نادي في الدنيا. لا مش باين، وعلى السلامه ما تكلمنيش يا عماد وده جدع ده معاك. يعني احنا فاهمين احنا بنعمل ايه يا كابتن، والراجل المستشار فاهم هو بيعمل ايه، فبالتالي ده نجاح للاداره. مش دايما جمهور الزمالك يكون مستعجل ودايما يكون عايز. انا من هنا انا عايز اشكرك واديك يعني لازم ارفع من معنوياتك، لان انت بتتعب وتعبت الفتره الاخيره، واللي بيختلف معاك عشان مش عايزك تنجح. لكن احنا كزملكاويه فرحانين بوجودك كرئيس نادي وفرحانين باللي انت بتعمله، وبنشكرك من كل قلبنا على الفرحه اللي فرحتها لنا الشهر اللي فات ده كله، وقبل كده كتير كل البطولات اللي فاتت. بس الفرحه دي فرحه كبيره، وانا بشكرك من كل قلبي وكل زملكاوي بيشكرك. نعم، إنها المخدرات. كل واحد اشتغل في نادي الزمالك نزل نقطة عرق بنى طوبة بنقول له شكرا، بنحترمه، حطه فوق راسنا. لكن أي حد بنى مليون طوبة وبيعتقد إنه بالمليون طوبة بنى نادي الزمالك بنقول له لا، إحنا آسفين. لو أنت اللي بنيت نادي الزمالك لا، يا ريت تبني بقى أندية تانية، فيبقى عندنا أندية كتير ويبقى عندنا منافسة وكلنا نبقى مبسوطين. نادي الزمالك هو الكبير، وكل مجهود بيتحط جوه نادي الزمالك بيكبر لأنه اتحط جوه نادي الزمالك، ومجهودات تانية ممكن تكون أكبر من كده لو بذلت في مكان تاني بتذهب أدراج أرياح. نادي الزمالك كبير بجمهوره وكبير بأبنائه وكبير بالصورة اللي شفتوها دلوقتي، إن كل واحد بيفتخر بإنه زملكاوي. انتماء الجمهور للزمالك مبني على جناحين، جناح الحب والانتماء وجناح الفخر. إن كل واحد يطلع يقول لك أيا كانت الظروف إن شاء الله يا رب نكون إيه. الزمالك مر بسنوات فيها ألوان أفتح ما فيهم الأسود، لكن تسأل أي واحد يقول لك أنا زملكاوي، أنا زملكاوي. الناس بتتعرف في الشغل ما تعرفش اسمه بس تعرف إن ده زملكاوي، بيتعرفوا في شارعهم أنت مش عارف اسمه إيه أو ساكن فين بس ده الزملكاوي، فلان الفلاني الزملكاوي. الواحد بيتعرف بأنه زملكاوي قبل ما بيتعرف بأنه أي حاجة. العبد لله رغم إنه ما لعبش في نادي الزمالك ولم يمثل نادي الزمالك في أي صفة رسمية، لكن عنده صفة جماهيرية، فالناس تعرفني بعفيف الزملكاوي قبل عفيف المحلل أو عفيف الإعلامي أو أيا كانت صفتي. أرجو تكون الرسالة وصلت لكل واحد بيعتقد إنه بنى لوحده نادي الزمالك أو إنه يقدر بمجهوده يعاير حد بنادي الزمالك، لأن أولا المعايرة شيء مش جيد، ولو المعايرة جائزة فنادي الزمالك هو اللي من حقه يعاير كل الناس. مرتضى عمره ما كان قوي إلا على الزمالك، عمره ما انتصر في قضية إلا ضد الزمالك، عمره ما قدر يقهر حد، يأذي حد، يعطل مسيرة حد غير الزمالك. مش عارف عيل تافه اسمه مسمي نفسه مش عارف عفيفي في ايه، عفيفي ده كان بيبوس الجزمة عشان يشتغل. كون ان هو ابن رئيس النادي ده جزء من نجاحه. لا بالعكس، المسؤولية كبيرة، لأن هو الشخص العادي ينتظر منه نجاح عادي. أنا عارف، لكن ابن رئيس النادي الناس هتقول لك ده أنت متسهل لك كل حاجة يلا فرجنا. ابن رئيس النادي هيبقى هو رئيس النادي، أي حد هيجي عايزه ينجح، بس ما يكون ابنه هينجحه أكتر، هيقف أي حلول هيحلها، هيذلل له كل العقبات. في النهاية الشعور الأبوي موجود